محمد خير الجراح، مين قدك؟ طيب يلا خلينا نبلش مع ابو بدر. هلا انا هلا اكيد ما بشبه ابو بدر، بس هو انا ابو بدر. عن جد انطلقوا من حلب، مشان هيك اسمهم القدود الحلبية. مزبوط. هالشغلة الذكاء. بتعرف تحكي لبناني؟ شو بدك انت، شو بدك؟ لا بحكي بيني وبينك مش تنشري عرضي قدام العالم هلا على شاشة التلفزيون. بدنا نعمل نسوان يا زلمة، نسوان. لا وزلم، ليش الزلم؟ ليش الزلم كمان؟ طب غني. جوخ جوخ مسح جوخ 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 فرشي جوخ بتعش منفوخ طبخك مطبوخ كرشك منفوخ ما بتعد بتدوخ بس يا عزيزي مسح جوخ. برافو، منك قليل. خبر طلاق نجوى كرم. طلقت مزبوط؟ سامر بوت زندك شوي لو سمحت. واحد شافر فيه معشش، شد نفس بهالسيجارة وسحبه بهالسيجارة، قال له شو طلع رفيقك من الحبس؟ قال له لا أنا بطلت. 40 أغنية لإلك؟ بسيطة كتير القصة، ما بدها تفكير، الكبير بضل كبير والصغير بيضل صغير.